نحن اليوم بمزار الشهداء جايين لنقول لهم ينعاد عليكم بفضل دمكم نحن موجودين هون. دم الشهداء هو اللي خلانا عايشين، هو اللي أسس الإدارة الذاتية. دم الشهداء هو اللي عطانا هالحرية. بفضل دماء شهدائنا نحن عايشين بأمان بسلام.